تتفرق ليا مع الكاميله، تتفرق مع الكاميله. عباد الله، باش تسطيني. تنتشهى واحد. شنو في داركم؟ بيني وبينك، انتم صاحبين متخلفين. الاستراتيجية ديالهم راهي غول كطحن الخضر واليابس. وانت كول كول، تفرق من الثقافه، كول. انتم ما فاهمين فيها والو. هذاك الحال اخويا. كل صاحبي كل. المهم، الموقف ديالي باين، انا ضد التدخل الامريكي في العراق. خويا، اش غادي نقول لك؟ الواقع على باين، كل واحد عنده وجهه نظر. تاش من وجهة نظر؟ انتم مالكم دايرين لي هنا برنامج وجه لوجه؟ عمر عمر اخويا. انا اشتري. سافر حاملك، يلا ولا. واش هادشي عندك نجم كده؟ وعباس، تدخلك بلا ما عرفتش كدير، انا ما عرفتش كدير. علاش كتحك راسك؟ علاش كتحك راسك؟ راه ما شاريش لنا الفاطي باش غنمسحو. راه ولا كيتبان بحال السباق. شنو غتجيب لي اصحاب التمويل وتخرج عليا؟ ويلي. مصيبة كحلاد. يلا سير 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 سير. ها باللفعات، الناس تاخذ العيالات ولا ناخذ الفعات؟ والله والثم والله والتالت يسمع الله باش كيسمع، وما تثبتوا رزمتوا يا على ما دخلت عليكم المرة الرابعه. ابو حماد، ما كاين اسخن. ما اللي ما يدي سكار نخدمو الليل، بنادم ما يتزال غير يدوز كيف يخبنس دي السبيطار تاع كيس غير خصها كون يتكيسن يقول تبت خصنا فلوس يقدر كلني قريب وراس كيكاوي حتى انا. وابو عسيلة، وانت مالك غارقين لك البابر؟ ومن اللي جلستي وتتخمم، ياك لاباس؟ سيف اصاحبي، ما نخمم السيف. واش عباد الله، ربعه ديال النماري جبتهم l'ordre. خيل. لا ما مشاش، وكلاب كلاب، كلب ينطح كلب على الكلاب الزوينين. صاحبي، من جيتي l'ordre كوراك فسان كيطوال معشي ولا مغدي. اسمي طوال ولا يخسر، وترى الورقة مشات ورا صبنتها المراة في القميجه. راه علاش كتلقاني دابا طالع عليا القردة السطح؟ واش انت غتبقى تبع هذوك الكلاب تيخرجوا عليك؟ غا هما يجريو وتتنمح هو هو هو. بالا صاحبي، واش غنباتو هنايا يا صاحبي؟ ناري، انت مالك اصاحبي؟ مالك؟ تريح مع راسك وتبت. شتي لا تسنيتي، راه عرفتي علاش تسنيتي. ترى عندي لك المسكه. انا معاك، انا معاك. يلا نداه. يلا. انا وقابلوني وتاكل الله باغي تاكل، الله يطعمنا حلال. السلام عليكم. وعليكم السلام. خويا حسين، شي بوله حمراء الله يعفو عليك، راه صايب تشق عليا. كول اصاحبي كول محمد. وقابلوني انا، الله يطعمنا حلال. واش قالت الحميمة؟ بغات تسطري، اسميها الحميمة الغبرة sur commande. كاين دابا بوله حمراء، كاين العود الابيض، كاين البريسيا. ولك علاش غديري؟ لا لا لا، انا بغيت غير سطر، غير سطر. لا لا، السطر نعطيك جوج سطور ولكن واخا sur اخويا، واخا، بيع اخويا مع راسك، بيع على خاطرك، بيع الغبرة، بيع البريسي، بيع بوله حمراء، العود الابيض، بيع مع راسك. الله يحفظك اودي يا حميده اخويا، الله يطعمنا حلال. اش من حلال؟ واش انت بالك كتسمم في عقول الناس وتقول لي حلال؟ وانت مالك اصاحبي كتعصب عليا وكترعد عليا؟ ترى المسالة مسالة تفاهم. اسيدي فرقني عليك، فرق على قهوتي، واش باغي تخرج عليا؟ وانت مالك اصاحبي؟ فاش غادي نخرج عليك اصاحبي؟ فاش؟ انا بنادم كيجي لعندي كنعطيه حبه كيتكالما. شي دابا انا كيجي بنادم معصب، ما كاينه لا خدمه، الزمان صعيب، الوقت واعره، غيتفرقع، كيجي عندي كنعطيه جوان كيتكمى كيلبد. راه ما كاينش الفرق بينه وبين الطبيب النفساني. Ah bon؟ والله دابا الطبيب النفساني كيعطيني مهدئات وانا كنعطي المسكنات. الفرق اللي بيناتنا هو انه هو مخرج من كليه الطب وانا مخرج من كليه الدرب. اسمع الدرب وفرقني عليك وعطيني اتساع. واش عباد الله بغيت تجيب لي البوليس في القهوة؟ نعت مني. ناري، غنخسر معاك يا حميده، غنخسر معاك. سير ولا قعد. والله حتى غنخسر. واش باغي تجيب لي البوليس؟ حيد با الحاج، الله يحبك، افرق عليك الاصدقاء وتعطيني اتساع. ياك وليدي يا حميده، ياك وبلاتي، الله يطعمنا حلال. السير بحالك. وحمي وحمي. نعم. انت ما طيحتي لي البق على القهوه. شنو؟ كتجيب عليا الجزاره، اما ديه ليا وحيد عليا الجوغه. جيب لي شنو؟ ما ديه. باغي تصيفطني للحبس. وتخلي على بنادم. سير درك عليا كمالتك، سير سير. انت برا جيب لي شنو؟ باغي تصيفطني للحبس؟ انا غنتسطى، انا غنتسطى. زيد زيد، فسيكفيكهم الله. يلا اقصر لي، يلا اقصر لي. والله العظيم الحاج ابو نضيعفوا ان هاد الخدمة وصافي. اودي ما شاء الله. عرفتي لا، هاد الحومه قلبي دارني عليها. عرفتي الوليدات بلا خدمة والناس كتعذب، وفين ما كان شي كلوش احنا باقيين داويين. دو معايا، دو معايا. عرفتي ندبر على خدمة. واخا اللي عندهم مساويين. السلام من بعد وسعد. عفو بك، عفو بك، عفو بك. احنا باقيين داويين عليك. ما شاء الله. والله العظيم الحاج الى عينا من هذه الخدمة بالله ومن هذه الوجوه هذه. ترى الخدامي كلهم ما تكونش عصبي، ما تكونش عصبي يا سيدي احمد. الصبر سيدي احمد، الصبر سيدي احمد، راه كاع الخدامي بحال بحال. لا لا لا، بحال هذه الخدمة هذه ما عندناش والله الا حتى كيتغداو الناس ويمشيو عاد كنرتاحوا، لان قبل بالحوحتي كتبغي تخرج. وا عباس، عباس. نعم نعم. واش انت الصباك ولا مالك؟ راه مع داراني رجلي ما سمعتكش. واش قرب رجلك لودنيك؟ حتى حاجة. ولاش كتقول لي ما كنسمعش حد رجلي ضراني؟ واش باغي تسطيني؟ اش عيب الناس خدمين معاهم واحد معقل واحد مخورج كيقول رجليه ما كيسمعش. واش وقبيله جايب لي جنوي كيقول لي قتل الراجل باغي يصيفطني للحبس. انتو زايدة بالمسيح ديال الراس. سير جيب لنا تاي، سير سير جيب اتاي يلا، ورطب الحمص الحريره ديال العشية يلا سير. شيبة الحاج، شيبة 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 يلا طيب. معاه راه ما تبدل صاحبك عاد ما كره. وقتلني قتلني، راه كنا كبر معايا والله العظيم داك شحال يبحثوا. ها هو سيدي، ها ولدي، هذا بالشيبه، ها ولدي، هذا بالشيفه. صافي، ها الله يرضي عليك. سير سير حي سير، الله يعاونك. روح للدار. اجي اجي اجي، اش كديري انت هنا؟ راجل الوالدة البارح جا سكران وسلخها وقال لي جرى عليا انا باش نمشي نجيب لي عاوتاني فلوس. عاوتاني واش دابا دخلناك الله الدريه اللي تخرج دابا في هذا الوقت اللي تبيع وتشري في الزناقي وتطلع ما بين الفروج. واش هاد الناس هادو ما فهمتش انايا. شوف شوف اس نعاون معاك اسيدي. لا لا بلاش ما هي 50 درهم ديال امك، ما توريهاش راجل امك وقول لها راه هادشي اللي جاب الله اليوم وسيري لمدرستك صافي. وهذاك راجل امك خلينا غنتفاهم معاه. يلا سيري نشوفك المدرسة. لا حول ولا قوة الا بالله. عباس. Oui, ne coupez pas, monsieur. Monsieur, c'est pour vous. Allô, oui. لقيتوه؟ المهم راكم عارفين خدمتكم. يلا الله يعاون. ميرسي. الله. عباس اسد كلشي ما تبقاش تسمع ليا مع مالي الكارطه. انا غندوز لل restaurant عند البشير. ها الله يعاونك. خلاص حميده صاحبي قفزتينا كاع صاحبي. يلا ما كاين باس، كيدير شوية صحاح عزيز من هذوك ندوز نشوف. مرحبا سيدي. شي بخير؟ لاباس عليك؟ سيكون ساعتين دابا وراه ضربتك مع الحاج محمد ودبر لك في poste وراك خدام معنا بخير مع راسك ومرتاح، زعما ما كتسمعش راسك قاصح. شي الحاج محمد على راسي وعينك صاحب الوالد. شحال من مرة هو قال لي الا بغيت تخدم اجي تخدم، ولكن انايا بغيت نكون libre ديال راسي. دابا القهوة عندي ça marche، انا دابا ساليت وغادي للدار وبخير. ماشي المرانس هادو اللي خدامين؟ دي اوركسترا المرنيسي خدامين عندنا في لوطيل. لا تيعجبوني غنمشي نتفرج فيهم. لا ما يخليوكش تدخل. علاش؟ لا يخليوكش تدخل بهاد الحالة هادي. لا غنمشي نتفرج. لا ما يخليوكش تدخل. علاش؟ بهاد الحالة هادي ما يخليوكش تدخل. ولا الحالة هادي؟ لا لا غتخرج عليا. والله تنمشي. تخرج عليا خدمتي حميده. حميده تخرج عليا. الضحكة كتسم فيها شمس وفيها ظل، الضحكة كتسم فيها شمس وفيها ظل. قبل ما علاش فيها راه عندنا فلوس ما ندخلوش. حميده صاحبي والله الا حشومه كتخرج عليا خويا. ما فيها والو صاحبي، غنمشيو نتفرجوا في المرانسه تيعجبوناش فيها. زعما نخرج خلينا ما تخرج عليا صاحبي. ما فيها والو صاحبي، كبري بالك عندي فلوسي غندخل ونخلص ونتفرج انا. شكون هذا؟ لا بغينا نتفرجوا في المرانسه كيعجبوني انا المرنيسيين، قلت زعما مع مقصرين ندخلوا نتفرجوا فيهم شوية. نخلص قهوة ديالي. نخلص قهوة انا عندي فندق هذا ولا حمام، هذا راه اوتيل 5 étoiles ديال الناس. شوية سير اسيدي شوف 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 على حال هذا حالته هكا دايرة وغادي يدخل انت لوطيل تشرب قهوة. ما الحالة ديالي؟ سير اسيدي في حالك، سير شي قهوة اخرى ولا شي حاجة، سير دور، سير دور شي جرده، حيت لي هذا مانيش غيدخلو. شوف شوف انا ما غاديش انا كاع جالس هنا. انا c'est pas possible. سير اسيدي حيت لي هذا، جرو جرو جرو. ما غاديش غنجلس. ما كيشوفك حد، جرو. جيب شي كراطو حيد عليا هذا، دير شي بلاصة جي حلوحو. سير اسيدي عقل عليا مزيان. ديري هذا شي انت تجي عندي القهوة ديالي والله ما تدخل بالله، ماشي تدخل والله ما تجلس حيت انا ما عنديش الباب. عقل عليا مزيان. اهو سلام زيد قدامي. اسمع انت من اليوم اعتبر راسك كتبيع الفرفرات في قيصرية عندكم، ما بقاتش عندك هنا الخدمة. والله ما عرفت منين دخل اسيدي. منين تساليتي؟ اوف. حصلت يا بوي. شكرا ام حليمة. يا شتي وكتقول في الدرب ام حليمة البرقاقه. ايوا كون معنا كانوا غادي يفضيو معاك. التبرقيق تا هو تيعتق شي مرات. انا لحد الان والله ما بغات تدخل ليا في دماغي شكون هذوك اللي تلقاو ليا البارح وتكرفصوا عليا. عرفتي يا الحاج، راه كون ما جاب الله ديك المراة غوتات راه جبد الموس كان غيذبحني. هادو غادي يكونوا برانيين على الحومه، لان انت معروف تبارك الله ومحبوب هنايا، ما كاينش اللي غادي يتزعطم عليك. انا بانوا لي الوجوه عمرني ما شفتهم، عمرني ما عرفتهم. برانيين، ترك واحد الراجل طيب. جاو شكون اللي جا؟ واقيلا غيسدوا لينا. شكون اللي غيسد لينا؟ واحد لابس كبوط وداير كرافات وهز واحد الشكاره كلها عامرة قفوله، الليلة يسدوا لينا. هادو يكونوا اصحاب التمويل. كنقول لك ما باقيش تمسح شعرك باليدان، كنقول لك شحال من مرة. ايوا انت كنقول لك شحال من مرة شري الفاطي. الحاج اسمح لي غادي نمشي نشوف. سير سير سير، غرضك هو الاول. سير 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 وسع خاطرك سيدي احمد. السلام عليكم. اهلا وسهلا. كي داير سيدي؟ لاباس عليكم؟ انتم بخير؟ شوية الله يبارك فيك. تبارك الله على الاستاذ احمد. استاذ الله يهدي، انا ما عنديش حتى مستوى ديال المعلم وغنولي استاذ دقه وحده. لا والله والله عزيز عليك البلاغة. الله يبارك فيك. تفضل تفضل يا سيدي. بلاتي نقدم لك نفسي. انا الاستاذ مصطفى العياشي المحامي، صديق حميم الوالد ديالو. عرفتي راه كنت غادي نموت انا، عرفتي رجليا كانوا غاديين يطيحوا بالخلعه، كان كيحسب لي انت من دوك صحاب قمع الغش ولا صحاب التمويل. لا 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 بلاتي بلاتي. عباس عباس عباس، اجي اجي شوف شوف الاستاذ محمد اش بغى يشرب. اش تشرب اسيدي؟ ما تسقيش راسك. لا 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 لا، شوف واحد البراد تاع تيكون مبرع، يكون مشمشم. يلا صافي سير سير. قلت لك انا صديق حميم الوالد ديالك، وكنت مقابل الاعمال ديالو والمشاريع ديالو. عجب، انا الوالد عمره ما كانوا عنده شي مشاريع، المشروع الوحيد اللي كان عنده هو هذه القهوة اللي خلى ليا. لا انت دابا كتكلم لي على الوالد اللي مربيك السي السعيدي، اما انا كنحدك على باك الحقيقي السي الودغيري. السي الودغيري الوالد الحقيقي ديالي مات وانا ما عاقلش، انا باقي والله عندي شي عام ونص كندير شي كسيده ما بين الدار البيضاء والرباط. هي هاد القضية حنا راه كنعرفوها، ولكن دابا انا جاي كنقول لك باش تمشي تشوف الوالد ديالك الحقيقي السي الودغيري، فهمتي؟ ودي الله يهديك، اش من الوالد ديال الحقيقي؟ ولكن انت من داك ال client ديال داك خينا بولا حمراء ولا سميتو، انا راه ولا واقيلا انا اللي خاصني بولا حمراء. يمكن شي حميده اخرى، راه كاين بزاف حميدات في هذا السوق هذا. انا الوالد ديالي مات. شوف انا غنثبت لك الحجاج والدليل باللي انت ولد السي الودغيري حقيقي. عندي هنا حجاج ومستندات، انت كتثبت على انك ولد السي الودغيري، وراه هذا الملف هذا راه ما لقيته الا بالكشيفه. لا لا صافي، انا غادي نسقى، انا غادي يخرج لي عقلي. انا عباس قلت له اخويا اتي في ذاك البراد راه ما بقيت نقفل والو. ودي الله يهديك، انا قلت لك غادي نديك باش تشوف الوالد ديالك الحقيقي. اسيدي الله يهديك انت، واش انا كنقول لك بان الوالد ديالي مات هذه السنين وانت كتقول لي غتولي له؟ الله يهديك استاذ. وعندك شي حجه على هادشي؟ معلومة كاينه امي الحاجة، لا نمشيو عندها وتشوف تقولها لك هي بفمها. امي الحاجة مزيان. ايوا حتى دابا عرفتي اش غادي دير؟ يلاه نمشيو عند امك الحاجة وهي راه غتقول لك كلشي. نوض نوض جمع الوقت. يلا هي الاولى نمشيو عند امي الحاجة. يلا المعلم امشيتو. ايوا هذا نعوم بيه درك ولا؟ ايه وليدي، هادي 40 عام امك الله يرحمها كانت خدامه عند الحاج الغدغيري. ايوا باك مراتو لاله ليا. يا الحاجة. هاكا وليدي، بسم الله. ايوا كان مزوج بلاله هنيه بنت الحاج اسماعيل، كانت مرا لاباس عليها، خلى لها بوها الملاكات، وملي مات باك هو اللي تكلف بجميع الاملاك ديالها. كانت ما كتولدش، وهذا هو سبب الخصام بينها وبين باك. وجات امك خدمت عندهم، بغاها على سنة الله ورسوله وتزوج بها، خزنا على مرته. ايوا وليدي ملي ساقط الخبر لاله هنيه. تبعيني البيرو، بغيت نهضر معاك. سمعيني مزيان، راجلي دار واحد الغلط انا غادي نصلحو. ها واحد الشيك فيه 70,000 ريال، خذيه ديري بيه شي حاجة، وولدك انا غادي نتكلف بيه. صافي تفاهمنا؟ عندك فلوس ما عندي ما ندير بهم. جمال ما غلطش، حنا تزوجنا عن حب. كيفاش انتي كتهضري على الحب؟ انتي خاطفه لي راجلي ومازال كتهضري على الحب. ايوا لاله حتى هاد الفلوس ما غاديش تاخديهم، وولدك غادي نحرمك منه وهو غادي ندخلو الحبس. يلا برا. ايوا مسكينه هي خافت عليك وعلى باك وجات هنا هربت بيك عندي. راك مسكينه المرض هدا. معليش يطلع الحاجة. ملي مشيتو ما كنت عطيتو اخبار، الحاج كان غادي يحمق. علينا ما نقلبوا عليكم، ما خلينا لكم سريات ولا سبيطارات، حتى المدن مشينا كنقلبوا عليكم فيها. ملي فقد الامل في العثور عليكم رجع لحياته الطبيعية. ملي توفات المرحومة لاله هنيه اصبح الحاج هو الوريث الشرعي ديالها. كبر المصنع ديال ال sanitaire اللي كان عنده، ولا من اكبر رجال الاعمال، ولكن عمر خاطره ما هنت عليكم. دائما مسكين كان مرة تنجلسوا هكذا كيدوي عليكم بواحد الاسف وبواحد الحسرة ما تصورش، رغم وجود سميرة اللي كانت عنده. وشكون هاد سميرة؟ بنت عمك، رباها هي وعلي ولد اخت المرحومة. وهاد الايامات صحته قلالت، وكلفني باش عاد نقلب عليكم تاني من جديد. قلبت حتى عييت، واخيرا لقيتك انت. على الاقل لقيتك انت باش نحقق ليه ولو جزء من الامنيات اللي عنده. هاكي اختي شربي الدواء الله يخليك. راك عليا من الدويات، حسيت اجلي قرب. ما تقوليش هادشي يا اختي. اسمعي لي يا بنت خالتي، حميده ولدي امانه في رقبتك. الطريقة ديالو وبغيتك توعديني باش با ما عرف مورو يعرفو فين كاين، باش ما تأذيش مرات باه. سامحني يا وليدي سامحني، خزنت عليك هاد السر. دابا فين كاين هو؟ ودابا في ال clinique بين الحياة والموت. راه كيخصك تبطل. شنو نشوف؟ الحاجة خلينا لك الراحة هاد الساعة. سلام وليدي، جاك الخير. يلا ولدي. سلام سلام. تفضل السي احمد، تفضل. السلام عليكم. وعليكم السلام. السلام عليكم. سميرة بنت عمك. شرفين. السي علي ولد اخته المرحومة مرات الوليد. شرفين. وهذا هو السي احمد اللي دويت لكم عليه في التليفون، رانا ما لقيتو غير ب60 كشيفه. امطر قول لي كيبقى الحاج؟ ما عرفتش اش غادي نقول لك. المهم الطبيبة غادي تخرج تقول لك كلشي. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. امطر لاله. الحالة ديالو مستقره شوية ولكن الامل ضعيف. الله يخليك، واش يمكننا نشوفوه؟ راه honnêtement je préfère pas. لا، لان هاد السيد راه ولده وعمره ما شافو. ما تعرفي لا يمكن الا طلقت العين مع العين وشافو يمكن يجيب الله الفرج. وصافي mais pas longtemps عافاك. واخا يلا زيد دخل تشوف الوليد. نعم. ونخليك مع الوليد. Apportez-moi l'électrochoc. Je suis vraiment désolée. On a fait tout ce qu'on a pu. إنا لله وإنا إليه راجعون. Je peux vous voir une minute? السلام عليكم. السلام ورحمة الله. البركة في راسك. نمشي معك بس. نجيب عبابو عميد الشرطة وزينب العميري مفتشة الشرطة القضائية. البركة في راسك. نمشي معك بس. السي احمد الموت ديال الوالد ديالك ما نظنش واش طبيعية، عندي فيها واحد الشك كبير، وخصوصا ملي جاني التقرير ديال الدكتورة. Le poison qu'on a trouvé dans le sang de votre père, on n'a pas pu l'identifier. Et c'est pour ça que j'ai fait appel à la police. ولا سمحتي لنا سي احمد غادي نقوموا بالتشريح ديال الجثة ونفتحوا ملف هاد القضيات. هادشي بزاف علينا، راه ما فاهم والو. انا عاد دخلت هادشي ما فهمت شي حاجة. هو السي مصطفى، السي مصطفى قال لك الوالد وقيلا شي حد قتلو ولا ما نعرف، هادشي فيه شكوك. انا ما فهمت والو. ما نظنش شيء، لان على ما كنعرف انا بلي الحاج ما كانوش عنده شي اعداء، كيفاش غادي يتسمم؟ والمهم على اي ها la carte ديالي، وحاول تتصل بيا ان شاء الله. المهم اسيدي انتم ما ديروش شغلكم وحنا غادي نديروا شغلنا حتى حنا من جهتنا ونشوفوا شنو كاين. يلا يلا نكملوا الاجراءات. اهلا اهلا بالشباب. اهلا، نهار كبير هذا. مرحبا بولد عمي، عمي مصطفى. لا سميرة. لاباس عليك؟ اهلا وسهلا. دايما تفضلوا. اهلا وسهلا. سي علي لاباس؟ اهلا وسهلا. اهلا وسهلا. سي مصطفى، لاباس عليكم؟ صحتكم لاباس؟ يا الله. ايوا سي حميده، ايوا انت مرحبا بك في داركم مع اهلك وناسك. السي علي هو اللي تكلف بالمعمل من بعد مرض المرحوم. الله يجازيه بخير. ما شفتو نهار مات الوالد شنو دار مسكين، وفي الدفين ديالو كان غيتسطى، كان غيحمق. الله يجازيك بخير. قول لي يا سي حميده. نعم. شنو كنت كتعمل من قبل؟ كنت قواجي. قواجي؟ اكبر قواجي في البلاد. انا يا مؤكلين. شو القهوة ديالي انايا؟ كلشي كتسطع الماكلة اللي عندي والله العظيم. هو با مصطفى يقول لك ما كاينش اللي كيموت على الكرعين ديالي، فاتوا الكرعين ديال با البشير ولا الحوت ديال البهجة، كلشي تيموت. شي الحريره ديالي انا، الحريره والله العظيم الا السي السقلي تخاصم مع مرته على قبل الحريره ديالي، كيموت على الحريره ديالي، كيجي كيشرب عندي جوج زليف عاد كيمشي لدارو. حيت كنصوب انا بجلوف ديال الحمص، كنلوحو بجلوف، الوحيد اللي كندير هاد القضية. راك دقتيها. معلوم معلوم. سميرة، ايوا ما نحتاجش نوصيك على ولد عمك، تهلاي. كون هاني، انا ماشي ولد عمي ونعزتو في معزة المرحوم الله يرحمه، وغنديرو في عويناتي. ايوا انت في يد امينه. مرحبا بك في داركم. ايوا المهم انا غادي نخليكم، عندي شي شغل خصني نمشي نقضيها. الله يهنيكم هاد الساعة. لسه معنا مصطفى؟ لا لا ما نصيب شيء. خليك معنا. على انت ما ساكنش معنا؟ لا لا انا ما ساكنش هنا، عندي داري ومراتي وولادي. الله يهنيكم هاد الساعة. كون سكنتي معنا دابا غادي نبقى هنا، انا نمشي نوصلو حيت هو ما يتلف في الطريق. انا جاي، انا لا توصلك مصطفى. لا دابا غتمشي وتخليني بوحدي في الدار. خلاص السي حميد الله يهديك، انت دابا راك في داركم وفي محلك، مالك ماش خايف؟ اودي واحد باقي ما مولفش وبغيت نمشي عند ام الحاجة. خلاص بركة بالبهلان، مالك؟ غدا ان شاء الله غادي نمشيو نصوبوا الوثائق الرسمية ونصوبوا الوراق وما يكون غير الخير. ايوا دخل دابا لداركم. اودي واحد باقي ما مولفش وبغيت. خلاص السي حميد الله يهديك، انت دابا راك في داركم. زعما ما نباتوش عند ام الحاجة ونخليو حتى الغدا، حتى الغدا ويصبح بكري. سي مصطفى، سي مصطفى. ونعيمي وسعدي بليلك مش بحسب فات منهم. واش انا عندي السهرة ديال السبت هنا، نتوما دايرين ليا التكريم هنا. واسي ابراهيم. نعم. اش اخويا بغيتي؟ ومن كاملة داكنا غاوختاج بنيتو زكيب واه ما نزلت. وما تنفخش عليا الزبل، رانا هو ال patron ديال هذا المحل. مشات هي محميده. ايوا وسبحان الله الخيل مشات وبقات حتى راس تنقص. مني مشات الخيل خرلت عابر هذيك حتى. والله حميده خلى بلاصتو قداش. كان من الطبقات السفلى واصبح من الطبقات العليا. عندك الحق كاينه. اش من عنده الحق؟ بلا حشيه الهضرة المثقف والقاري. خلص من رادك عاد تقرا. وسمعوا اسيدي، من اليوم انا هو ال patron في هذا المحل، راه كتاب ليا القهوة وزاد ام العدول. عزاز على المرحوم، عمر تصوركم ما فرقوه. للاسف عمرني ما عرفته. هو اخر دقائق في حياته، وهي ماتت وانا عندي 3 سنين، كان عندها السرطان. الله يرحمها. ما طلعش ترتاح. شنو كاين؟ ما غادي يجيك لاباس؟ لا والو، بس كلشي غادي يضيع الحمد لله وما كاين باس. كيفاش كلشي غادي يضيع؟ زعما ما فراسك ما يتعاود، ما فاهمه والو. فراسي ما يتعاود. ايوا لا، الخدمة ديالي والجهد والتعب ديالي كله غادي يضيع، وحتى انت معاهم. حتى انا مالي انا؟ لا والو، غير وكان مني دخل وانت هازه به للسما. شوف ولد عمي، ها ولد عمي بركة، ولد عمي اش خصك، ولد عمي بقى كتعملي له حمال وتحمليه. ما تنساش بان هذاك راه ولد عمي وفضلوا علينا بزوج، وزيدوا الغيرة ما عندناش. والثروة حقه هو الوالد الشرعي، وحنا نضيعو. علاش نضيعو؟ كلشي مازال بحال ديالنا. بحال ديالنا. انت قلتيها، انا كنت باغي كلشي يكون ديالنا ماشي بحال ديالنا، الفيلا والمصنع والفيرما، ولا انت تبغي يجي مخي من الخلا ويدي كلشي. ما تنساش بالله هذاك اللي كتقول عليه مخي راه هو ولد مولشي. مولشي وفين كان؟ فين كان بالسلامة؟ ملي انا كنت كنبني في هذا المعمل طوبة بطوبه، وكنت كنهز الصنادق على ظهري. فين كان؟ ملي كنت كنسهر الليالي خدام dossier ورا dossier حتى ظهري عواج عليهم. ها؟ ولا انت تبغي واحد يخدم ويدير يدي ويتكرفص وواحد يديها باردة. انا بين بين اعصاب كيات، من الاحسن تمشي ترتاح ومن بعد نهضروا في هذا الموضوع. ويا عباد الله على تمشي ترتاح، واش انا كنقول لك كلشي ضاع حتى من زواجنا غادي يضيع وكتقولي لي ارتاح. شنو جاب زواجنا لهذا الموضوع؟ ايوا لا، الا تزوجنا راه ما غادي نشلقاو ما ناكلو. وخدمتنا الا بقينا فيها. انا كيبان لي بانك وليتي متشائم بزاف اكثر من القياس. راه انا اللي كيبان لي بلي انتيا باقا على نيتك، ما كتعرفيش هاد النوع كيفاش داير. هاد النوع اللي كيجي من التحت انا اللي كنعرفو، كيتمسكن حتى كيتمكن، وديك الساعة يعمل بينا اللي بغا. شنو بغيتي تقصد؟ قصدي هو من اللي عرفتو غادي يجي لهاد الدار بديت كنفكر كيفاش ناخدو حقنا. حقنا؟ جزء صغير من الارباح ديال المعمل اللي تبنى على كتافي. وزيدون زيدون سميرة، انا علاش كنعمل هادشي؟ ياك غير على قبلك وعلى قبل زواجنا. المهم الا كان هادشي ما غاديش يضر حميده فانا مستعدة نبقى معاك. هكذا نبغيك، هادي هي سميرة اللي كنعرف. ودابا غنشرح لك اللعبة. يا خويا كي جيت قال هاد النكت ما عرفتش منين كتجي. مازال عاود لك شي نكت ما تيدورها. لا سميرة جات صافي تفهمتو. صافي هو اللي بغيت نقول لك السي حميده. كتعرف باللي انا اللي كنسير المصنع، يعني المدير ديالو، والحمد لله من نهار وليت على راس الادارة ديال المصنع فين ما كندخل شي صفقة الا المصنع كيحقق ارباح كثيرة. لا تبارك الله عليك، لان السي مصطفى قالها لي، قال لي عاود لي على تبارك الله انت فهادشي business ما كاينش، بغيت زعما في البيع والشراء. مش هذا صاحبي بحال انا دابا في البيع والشراء، دابا عرفتي انا كنجيب الدجاج بثمن وكنبيعوا لعباد الله بثمن، كنبيعوا détail مع الحريره. ما نعاودلكش تبارك الله عليك. لا عفريت غير انا هو بنت عمي والله العظيم انا راه فرحانة والله العظيم. انت هذا الراجل عظيم هذا، انت والله الا اخ ممكن نبوسك. بغيت نبوسك والله الا بغيت نبوسك لانه عظيم. انا حس براسي مع فاميلتي ومع احبابي اللي كنت محروم منهم. انا فرحان انني نكون وسط منكم. انا ماذا بيا الا جات على خاطركم انكم يعني تعلموني نخدم، تعلموني يعني كاع القوالب ديال زعما بغيت نقول لك تحرميات بحال هذه الهضرة ديالنا ديال الدرب خسرات لينا الهضرة ولينا كنهضروا بحال هكا. بغيت نقول زعما تعلموني ديك التحرميات ودوك المناول ديال زعما كيفاش الواحد يقدر يبزنس مزيان في البيع والشراء، باش نعرف كيفاش نسير المعمل ونعرف كيفاش انا نخدم باش نعاونكم. يد وحده ما كتصفقش. اللي قلنا. نعم. لا، اللي بغيت نقول لك هو ما كاين حتى شي مشكل. هو غادي يطلب لنا وقت طويل، وحنايا مقبلين على واحد الصفقة نقدروا نربحوا من وراها الذهب. خلاك بالله. والله دابا هادي business هادي. الا كتب الله نقدروا نربحوا فيها بزاف. اسيدي بالي، الله يعاونك، ضرب، ما كاين مشكل. شنو هو المشكل في هادشي؟ انا ما بغيت نعرف شنو هي هاد الصفقة. هو صفقة، هذه صفقة مع واحد الشركة اسبانية بغات liquider stock ديالها مواد اوليه، وهاد المواد مهمة للشركة ديالنا ونقدروا نشريوها بطراب الفلوس. مزيان. واش كتسنى؟ طحن بالي. هي غير هو ما نكذبش عليك السي حميده، انا تعودت من حياة المرحوم الله يرحمه ويوسع عليه ضيقات القبور يا ربي يا امين، تعودت انني ما ندخل في شي عملية حتى يكون عندي توكيل عام باش يكون عندي فضاء اوسع للتحرك في العملية. توكيل عام يعني خصني انا نسني لك توكيل باش يعني تقدر حتى انا الوارث الشرعي. فهمت هذه القضية هذه، حتى السي مصطفى قال لي راه دابا انا اللي خصني نسني وداك الشيء. انا خصني باش تخرجوا الفلوس. وشحال ديال الفلوس كتطلب هذه العملية؟ على كل حال جميع البيانات غادي تكون عندك ان شاء الله غدا. صافي حتى انا معاك، انا غدا ان شاء الله غادي نمشي لكلوزين نشوفوا الناس كيفاش دايرين، نعرف انا ما عارفش كاع اش عندي انايا، نمشي نشوف وتوريني البيانات ونتوكلوا على الله ان شاء الله الرحمن الرحيم. شرب ليمون. نشربوا الليمون. انت تشربي الليمون؟ شربي الليمون. عطيها تشرب الليمون. تفضلي. خذي الليمون. تعال شربي الليمون. الحاج رضوان الله يهديك، داك التخويط ديالك راه ما موكلتش معاه، لا انت ولا الحاج يونس، وشدوا معنا شي شوية الطريق الله يخليكم. على كل حال غدا غنعاود نعيط عليك. شنو الورقة اللي صيفطتي ليا نكتب؟ درستيهم؟ معلوم درستهم. هذا هو التوكيل اللي سني لي حميده. وهذاك وهذا هو المبلغ اللي تفاهمنا عليه ياك؟ ما المبلغ؟ كيفاش ما المبلغ؟ انت عارف بان مبلغ كبير وكيفوق امكانية المصنع، وفوق هادشي كله حنا اتفقنا غير على الارباح. غيرت رايي. كيفاش بدلتي رايك؟ بان لي بلي حميده ساهل بضعة كامبو، فوق هادشي تيق فينا، قلت علاش لي ما نضاعفش المبلغ؟ انت عارف مزيان بان حميده ما يمكنلوش يدفع لك هذا المبلغ واخا يسحب الرصيد ديالو كله. انا ما عندي ما ندير بالرصيد ديال حميده، يكفيني الثقة ديال الابناك في المصنع، لان المصنع هاز راسو بقيمته، اي بنكه تمنى انها تسلفو. وهي لهاد القبل باغي لينا ال saisie. ما نخليش يدخل ال saisie. ما فهمتش. نشرح لك سميرة، حنا علاش بغينا هاد السي حميده؟ باش تسنينا التوكيل. التوكيل علاش بغيناه؟ باش ناخذوا الفلوس اللي بغينا من البنكه بالضمان ديال المصنع، والفلوس اللي غناخذو غتبقى عندنا، حيت اصلا ما كايناش السلعة والشركة الاسبانية ما كايناش، ومني الابناك غادي تنوض كطالب المصنع باش يسدد الديون اللي عليه ما غيلقاو والو، المصنع غيدخلو لل saisie. فهاد اللحظة حنا غندخلو ونشريو ويولي ديالنا. حميده؟ مال حميده؟ مال حميده؟ فين عمر حميده كان كيحلم بشي ثروة بحال هادي؟ فين؟ plaisir مني غادي نخلي ليه الفيرما والفيلا. وزيدون انا هادشي اللي كندير على لا سميرة على قبل مني ولا على قبلك انت، بغيت نعيشك شي عيشه ديال الناس. سميرة الله يخليك فهميني وحاولي تساعديني. نساعدك؟ انت اللي خاصك تساعدني، عمر ما كان كيصحابني بانك مطور حتى لهاد الدرجة. قبوله منك الحبيب. Voilà, moi je vous laisse ici. Bonne continuation et bonne journée. Merci, merci. عجيب لك هذا الفرنساويه مزيان تبارك الله. خدم عندنا مزيان تبارك الله. جميع العمال والموظفين اللي هنا ما تلقاش معاهم مشكل. تبارك الله تبارك الله تبارك الله. وهذا الشيء كله ديالي انا، هذا الشيء كلشي، هذا الشيء السي حميده ورثتيه تبارك الله. ومازال ما شفتيش حتى الفيرما. عندي فيرما على بعد 40 كيلومتر على كازا. صافي نمشيو لغدا. انما هو كاين واحد المسالة السي حميده، عندي شي بيانات بغيتك تطلع عليهم، الا سمحتي تمشي معايا للمكتب. ما يمكنش زعما هاد البيانات ندخلهم بعد، لان فيا الجوع بغيت ناكل انا. تاكل؟ لابد من الماكلة. علاش ما نشوفوش البيانات وديك الساعة نديك لافخم restaurant تاكل فيها؟ تديني عند بول معطي مول الحوت. شكون؟ بول معطي مول الحوت، عنده شي حوت واعر والله العظيم. يلا معايا غادي نمشي شوف، والله العظيم الا شي حوت عنده شنو نعاودو. السي حميده جميع البيانات وجدتها لك، كينقصها غير الامضاء الكريم ديالك على التوكيل. اسمح لي انا نسيني هنايا. ايه تماك غادي تستحي. دابا علاش ما ديروش واحد القضية، توكلوا على الله بلا توكيل كاع وتصاوبوا وتشريو السلعة؟ ما يمكنش، حيت هاد الصفقة هادي خصها فلوس كثار. فلوس كثار. وعلى كيفاش كنتو كديروا في الاول؟ كنتو كتاخذوا ما عندكمش راس المال؟ ما يمكنش، لان هاد الصفقة هادي كتطلب فلوس اكثر من الفلوس اللي عندنا في راس المال، وصفقه مهمة وتقدر تساعدنا في ال stock ديالنا، وداك ال stock حتى هو نقدروا نبيعوا ونشريو فيه. واش ما ديروش واحد القضية، شريو على حسب الامكانيات ديالكم وهنيو روسكم. علاش غتشريو بزاف؟ شريو داكشي على قد راس المال. راني قلت لك ما يمكنش، وراني شرحت لك وما فيا ما نعاود نشرح لك علاش عاوتاني. ودابا حتى انا بان لي الفلوس كثار بزاف. لا ما كثار والو. هنشوف، هما كانوا طالبين 4.5 المليار، انا دخلت خليتها غير 4 المليار. صافي صافي صافي. سنتيم؟ لا ديال الدرهم. صافي صافي صافي. واخا جيني بزاف، ومنين غنجيبوا هاد 4 المليار ديال الدرهم؟ بزاف راه كثير. راه ماشي انت اللي غادي تجيب لينا الفلوس. الفلوس عطا الله منين يجيو، غير سيني. كاين اللي عطينا الفلوس. عطينا لا، ولكن يسلفوهم لينا. زعما غادي يكريدونا ويقيدوا عندنا في ال carnet. البنكه هي اللي غتسلفنا. البنكه؟ وقولوها ليا، قولي بان البنكه غتسلفنا باش انا شي انا راه ذكي. دابا البنكه غتسلفنا الفلوس، دابا هاد الوكالة غنسنيها انا باش نعطيكم توكيل ان البنكه تسلفنا وتعطينا الفلوس باش نشريو السلعة. تماما. انا ذكي، انا خصني نفهم. دابا سنينا غير هو واحد القضية، حتى دابا البنكه ملي غادي تقول لها هذا تقول لك الضمانة، حيت انا كنعرف ذاك ودخلتي كان بغى سميتو الخو واحد الموتور، وقالوا لي خصك ترهن ولدك، يرهن الكيوسك ديال ولده باش يقدروا يعطوه. حنا ما اش غنرهنوا حنا؟ المصنع. غنرهنوا المصنع. دابا فهمت، دابا حنا غنرهنوا لهم المصنع، هما غيعطونا الفلوس. هذا سنين. ولكن مثلا حنايا ما قدرناش نردوا الفلوس للبنكه، اش غيوقع للمصنع؟ ما حنا على فالك ولد عمي. انا قلت مثلا يمكن توقع شي حاجة، غير بغيت نعرف اشنو غيوقع مثلا. ما يمكنش، حيت ما يمكنش انا ندخل لشي صفقة بحال هذه وتخسر. وثانيا حتى كاع الا كانت غتكون خسارة، النسبة كاع في المية شحال ديال الخسارة؟ 0.01%. ولا ديك 0.01% هي اللي كتخلعني انا. دابا شوف، انا كنعرف دابا ولاد الدرب عندنا تما كيلعبوا داكشي ديال القمر وكيلعبوا داكشي ديال كيتبعوا الخيل والكلاب، كتلقى الكلب غادي كيجري وهو كيجري موراه، انا مزوق فيك اخويا جري جري جري، وفي الاخر كتكون عنده نسبه الربح ديالو 0.01% وكيجيبوا لورد. تصورت حنايا هذيك 0.01 ديال الخسران نجيبوها في لورد، ها باش كي غنديروا مع المصنع؟ اش غنقولوا لهم؟ اش غيوقع ليه؟ ندخلوا لل saisie. ندخلوا لل saisie؟ انا قضية ال saisie هي اللي كتخلعني. انا داكشي علاش الواحد خصو يفكر شوية. انا تيبان ليا الواحد يصبر، تأني الواحد يفكر، وانا ان شاء الله باش ما كان غادي نفكر مزيان وغادي نشوفوا هذه القضية كي غنديروا لها باش ما المهم نكونوا هانين ان شاء الله يكون خير. الواحد يفكر، تأني ان شاء الله. يا ودي السي احمد الله يهديك، ما كان حتى شي ازعاج. رانا زعما في عود الوالد ديالك الله يرحمه، فاش ما بغيتي شي استشاره هنا موجود. علي مالو؟ علي راجل مزيان وخبير في شؤون الادارة والاعمال، هادشي ما فيه شك، ولكن بيني وبينك انا رانا ما كنثقش فيه. ايوا عرفتي اش غادي دير؟ رد البال من جهتك، وانا غادي ندير البحث والتحريات ديالي في الشركة ونقول لك اللي كاين. اتفقنا؟ والله اني كتساعد. سي حميده، كنظن باللي راك فكرتي بما فيه الكفاية. ها هما جميع البيانات اللي طلبتي ليا، ناقصهم غير التوقيع الكريم ديالك على الوكالة. دابا نوقع انا تما. بسم الله. نمضي هنا. دابا ديال الوكالة اللي غادي منها غتخرج الفلوس وداك الشيء. انا بصراحة باقي ما فكرتش مزيان. انا قلت من الاحسن انني نفكر شوية بزاف. في هذه الحالة انا خايف لهاد العملية تطير من بين يدينا. الله يديك انت، راني مكتاب اش غيطير حتى حاجة ما غطير. لا مكتبه كانت العملية راه غادي تجي حتى عندك، الا ما مكتباش ما غتجيش. انا كيبان لي ولد عمي خاصك في الحقيقة تسني، لان المصنع كله كيتسنى غير الموافقة ديالك. كيفاش المصنع كيتسنى غير الموافقة؟ المصنع محتاج لهاد المواد الاولية، وحنا الاحتياط اللي عندنا قرب يسالي. او لا ما عندكش ثقة في بنت عمك؟ حاشا انا كنثق في بنت عمي. انا بنت عمي طلب لي عويناتي نعطيهم، طلب لي قلبي نعطيه لك، ولكن اللي راه مسؤولية وهذه امانه. وثانيا انا لا مشيت حتى سنيت غادي نقدر نحكم على المصنع بالفشل ونخرج العمال والزنقه يتشردوا. انا ما تيهمنيش راسي، انا راه عندي قهوة، ولكن الناس نضيعهم. بصراحة السي حميده، انا راني عييت من التسنى، فالله يخليك الله يخليك ما تطلعنيش الصغير قدام ال client. الله يهديك، هذا راه البيع والشراء هذا. واش واحد راه الزربه خايبة صاحبي. انا واحد الخطرة زربت راه كنت غنخرج على راسي، كانت غتمشي ليا 25000 ريال. تصور غادي نخسر 25000 ريال وهكاك كل ما خممتش. كنت سيدي غادي نمشي نشري جوج صنادق ديال الشرن واربعة دجاجات باش دير الشرن مع الدجاج. قلت هدا، جلست واحد الساعتين تنفكر كنفكر، قلت لا غنشري صندوق ديال الشرن، جوج دجاجات والكرعين باش الناس وتشوف لك الاقبال كياخذ الكرعين الشرن الدجاج. بس كلشي كنت غنضيع في والو 25000 ريال. Mais c'est pas possible. واش انا كنهضر على une affaire ديال 4 مليار وهو كيهضر لي على 25000 ريال وعلى الحوت؟ لا ماشي الحوت، الشرن. وثانيا انا انت قلتيها 4 الملاير عباد الله. واش بغيتيني انا نمضي على قرار ديال 4 الملاير؟ واش بغيتيني نخرج على 4 الملاير وانا ما عمري ما حسبت 100000 ريال مقوده بشوية؟ انا كيظهر ليا واخا تبقى تفكر حتى عام ما عمرك ما تفهم شي حاجة، tout simplement لحقاش ما كتفهم والو في السوق. ها انت قلتيها. اسمعي يا بنت عمي، ما كنفهم والو في السوق، خصني الوقت، خصني نفكر بشوية باش نصدق ندير شي حاجة اللي ماشي هي هذيك. وثانيا خصني نعرف هذيك الشركة اللي غنتعاملوا معاها كي دايرة. داكشي علاش انا شفت مع شي ناس اللي غادي يبحثوا ويقلبوا شوف ديك الشركة واش داك ال stock اللي غتبيع لينا ديك المواد الاولية واش صالح ولا ماشي صالح، ولا عطاونا شي حاجة ما صالحه. انا شحال من خطره كيعطيوني شي حوايج اللي ماشي صالحه وكنصدق بها على الناس، بعد غادي نحبس. لا لا خص الواحد يفكر مزيان. وعلى اي انا عييت وغادي نمشي نطلع نرتاح. تصبحوا على خير. اتي راه واعر كيدير القبل في الراس، واش تشربوا بزاف. هاد خينا هذا كيبان ليا ماشي ساهل، خصنا نبدلو مع الخطة. انت دي على قد عقلو. انا ما همنيش هو، اكيد كاين شي واحد اللي كيحركو وكيستشر معاه، هو اللي كيوري الطريق. بالحق انا قاد بهم. اسمعي، ما كاينش اللي غادي يقدر يخليه يسني قدك انت. انا؟ انا لاحظتو من نهار دخل الفيلا ما نزلش عينيه عليك. علاش حتى انت ما تقربيش ليه؟ تلعبي عليه دورة الحب، مثلي عليه، دير راسك كتبغيه، خرجيه، ساريه، خليه يولي بحال الخدم صبعك، وديك الساعة غيسيني لينا اللي يطري عليه. انت اللي كتقول هاد الهضرة؟ الله يهديك الله يهديك يا سميرة، لا هاد الهضرة نقول لك مثلي عليه باش ناخذوا داكشي اللي بغينا ونقضيو غرضنا. اش قلتي؟ OK. انا دوري بغيت ندير لك واحد المفاجاة من داك التراس العالي. بالحق غتوعديني انك ما تهزي عينك لفوق السما حتى نقولها لك، متفقين؟ ما تشوفيش. واحد جوج ثلاثة، شوف شفتي؟ واو حميدة. صاحبي mécanicien. الله يبارك فيك. حتى انا عندي لك واحد المفاجاة. خناك الله، مغمضت انا عيني. لا بلاش. غتمشي سيدي رحله لندن. كيفاش؟ غتسافر الانجليز. تحرقيني، اش غندير انا في الانجليز؟ غتمشي باش تشوف les affaires اللي عندك تما. هو انا عندي les affaires انايا في الانجليز. والله الا زوينة، نيت انا نيت باغي نمشي للخارج نشوف هاد الخارج اللي كيموتوا عليه عباد الله وكيحرقوا واللي كيمشي يغرق في البحر، نمشي نشوفو كيدير، واش زعما غيكون احسن من بلادنا. انا غدا غادي نمشي عند واحد صاحبي عنده بازارات، غندبر على ال devise. شنو ندير بال devise؟ وباش غنصرف تما، راه كيديروا عباد الله ملي كيبغيو يمشيو للخارج كيدبروا على ال devise من تحتها. يا سيدي راه عندك تما un compte ديالك. انا عندي compte؟ اها. وانت حليته؟ compte ديال الوالد ديالك الله يرحمه. ناري، با كان كيهرب الفلوس. لا ما كانش كيهرب، هذاك ال compte كنحلو تما بالنسبة للمعاملات ديالو. كان كيحتاجوه ليزا. والله العظيم الا مفاجاة زوينة هادي، انا فرحان. غادي نمشي لندن. اجي اجي اجي، اش كديري هنا؟ واش انت ما قداتكش المدينة وليتي كدوري في البحر تا هو؟ مشيتي للدرب، راجل الوالدة عاوتاني رجع لعادته القديمة. عاوتاني رجع لعادته القديمة وخرجك الزنقة تبيعي. شوف هذا راه راجل ما تيخرج هذه دابا دخلات الله ديك تمشي للزنقه، شوف حالتها كي دايرة. ياك قلت لك سيري للمدرسة، كنقولها لكم ما كنقولهاش لك. كي جيتي؟ حميده فركصه، دبرتي على راسك. سكتي، حشمي حشمي، هذه راه بنت عمي. بنت عمك. سكتي صافي، ما بقيتش تزيدي معايا الهضرة. عمك يلاه هاك، ها هي 100 درهم، سيري غادي تديها لامك وجمعي عليا هادشي وسيري للمدرسة. يمكن اختي نهضر معاك؟ كيفاش؟ تهضري معاهم؟ عندك تقولي لي شي هضروا entre femmes. شوف اختي، غادي نقول لك واحد الكلمة، الا كنتي ناوية على المعقول مع حميده راه هو ولد الناس، ولكن الا كنتي باغا تلعبي بيه وداكشي راني مريزيرفي عليا منين كبر. الو، وعليكم السلام ورحمة الله. سي احمد. اهلا سي مصطفى، لاباس؟ خلي كاع داكشي اللي في يديك وجي خلط عليا في اقصى ما يمكن من السرعة. دابا ياك ما كاين باس؟ عندي لك شي اخبار على الشركة مهمة وبزاف. هي ايوا سير بطلق راسك خلاص. دابا ربع ساعة كاع نكون عندك ونتلاقاو في القهوة المعلومة. يا ودي فين ما بغيتي غير زميله جيني بسرعة. واخا تبارك الله عليك. يلا طلق راسك. حاجة حتى نكمل التحقيق ديالنا. قتلوه. عندك شي معلومات غتفيدنا بها؟ معلومات، هو كان دار معايا باش غادي يعطيني شي حوايج، دار معايا في قهوة، تعطل وانتم عيطتوا لي قلتوا لي بلي الواقعة وقعت. حوايج؟ ها؟ اش من حوايج؟ لا غير شي حوايج ديال الشركة. الشركة؟ انا ما بقيت فاهم والو. من نهار دخلتي لهاد العائلة هادي شفت الموس كترات. قولي لي يا سميرة، اش درتي ليا في القضية ديال حميده؟ صافي سيدي، mission accomplie. السيد طاح. ما عندي ما نتسالك. وحاجه اخرى، الوفد الاجنبي اللي كنت قلت لك عليه غادي يجي باش يدير واحد الدور هنا في المصنع. ما كرهتش تشغلي ليا حميده، خويه ليا من المدينة، خويه ليا من البلاد الا قدرتي. J'ai tout arrangé. قنعت حميده باش نمشي ندوز شي ايامات في لندن، واتصلت مدام سيمون وهي غتكلف بيه. ما عندي ما نسالك، بديتي كتعلمي. ها؟ Oui, je suis là. Salut chérie. Dis-moi، اشنو عملتي لي في القضية ديال حميده؟ صافي سيدي، كون هاني. حميده راه عاجبو الحال في لندن، ومدام سيمون غادي يحتاج حتى شي حاجة. C'est bon. وقول لي انت شنو درتي في الصفقة؟ طرقت المسامر مع الشينوا، ما بقى خصنا غير ديك التوكيل ديال حميده. على الصفقة مع الشينوا ماشي مع صبليون. انا ما في خباركش الموضة الجديدة اللي كاينه في كازا هاد الايام؟ Non. والله يجيبك على خير. ماشي الشينوا شراو درب عمر كله وشراو القريعه، ودابا كيحوموا على درب غلف. الو حموتي. الو سميرة، كي دايرة؟ Ça va؟ الحمد لله. لاباس عليك؟ الله يبارك فيك. كي داير؟ الحمد لله بخير. عمرو عاجبك الحال في لندن؟ وبزاف غاد الحماق. ايوا سيدي مزيان. ومدام سيمون مهليه فيا. مدام سيمون ما مخلياك محتاج حتى شي حاجة؟ والو والله الا مهليه فيا. وقول لي ما توحشتينيش؟ واه شوية في الحقيقة. انا بعدا توحشتك. والله الا حتى انا، وداكشي علاش غنجي بعد غدا. Après-demain؟ ايوا سيدي الله يجيبك على خير. يلا سلامه. Allez, prends soin de toi. يلا bye bye. والله الا راك عفريته مع راسك. عرفتي شنو دابا خاصك تسبي راسك، بعد غدا غيكون هنا. صافي قلت لك راني موجود، راني موجود. المهم انت تاك في بالك. بغيتك تسولي منيرة كيفاش كانت la réunion وكيفاش جاهم المصنع. Nó bảo là họp cái nhà máy có muốn không? À, cái nhà máy tốt, to, đẹp rồi đồng ý mua đấy. Thì ông ấy muốn giảm được tiền gì? اش قال؟ ياك المصنع عجبهم والثمن عجبهم، كيفاش بغات هما يخلصوك؟ الخلاص، خلاص مهم. قولي لي انا بغيت نتخلص بال devise و cash. Lão là muốn trả tiền như thế nào? Mình chuyển trả tiền دولار دولار. Yes, دولار. دولار. كيفاش بغيتي ياك غيخلص بالدولار؟ بالدولار مزيان مزيان. Okay، تفضلوا تفضلوا. والله العظيم مساء الخير لاله سميرة، لاباس عليك؟ الطابله ديالك موجوده. اهلا. هيدي هيدي خدتي شويه، ها خدتي عليا. شوف مزيان، شوفني مزيان، شوفني مزيان، دابا عقل عليا مزيان. شوف دوي مزيان، ما سمعتكش، دوي مزيان. Oui، ما تخوتش، يلا سير سير. باص زيزن تصوري واحد الماريه جيت بهدلني تكرفس عليا. ولهم شهد علي بهواك يا قمر، ولهم شهد علي بهواك يا قمر. واش عرفتي بان هاد le restaurant ديالك؟ ديالي انا؟ وعندك فيها 70%. خناك بالله، تا هي داخله في الورث، وهادو اللي خدامين هنا خدامين عندي. وعلاش ما قلتيهاش ليا من بكري اصاحبي؟ فراسك بان هاد ال restaurant ديالي، ها انا هو مول الشيء، ما فخبركش. قالت لي دابا سميرة راسك ديالي انا، انت خدام عندي. يلا دور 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 هنا شويه، هنا هنا. زيد زيد برد غديدي انا قصني. جيت دار لي هذا راه بهدلني. واحد المرة جيت ما لابسش مزيان بهدلني تبهديله خايبة. قول لي كي داز ال voyage في لندن؟ داز هائل. تهلات فيك مدام سيمون؟ عرفتي تهلات فيا مزيان، تحكوا ها الماكلة جات. راه خويا راه شكرا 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 شكرا. Bon appétit. ميرسي. بصحة. سميرة بصراحة أنا كنت باغي نهضر معك واحد الموضوع مهم، لأن أنا هذيك الأيام اللي فاش كنا قبل ما نسافر دوزنا أيام زوينة بزاف، خصوصا ملي كنا كنتسارى والمدينة والبحر، داكشي عجبني. وملي مشيت للندن يعني بقيت كنفكر فيك بزاف، حسيت براسي أنني ناقصني شي حاجة، ولكن ما عرفتش شنو هي. فكرت وعاد فهمت وقلت يعني لا بغيتي يعني زعما الواحد كبر وانت بنت عمي، وقلت زعما الواحد انما هو يكمل دينه، زعما لا كمل الدين ديالو، يعني اذا جات على خاطرك اننا نخطبك يعني نتزوجوا. هي انا الحمد لله منين نطقتيها، قال لي غير شوية وغنجي نخطبك. يعني قابله، خلعك بالله، قابله تزوجي بيا. صافي حنا غادي نتزوجوا وغادي نمشيو 5 شهور شهر العسل، غنمشيو للجزيرة مدى فشخر، مدى خنفر، مدى فشكر، مدى 5 شهور. الناس راه كيدوزو غير شهر، وهذيك سميتها جزيرة مدغشقر. لا لا لا، انا باغي نمشيو 5 شهور لهاد مدغشقر، غنمشيو 5 شهور، الفلوس كاينين وخصنا نعيشوا سعادة كاملة، لانني ما نبقيتش نتفارق معاك. والخدمة؟ الخدمة نخليو علي يخدم. ولكن خاصك تكتب له التوكيل. صافي انا ياك انت تايقه فيه؟ Bien sûr ثقة فيه. صافي بنت عمي، ملي قلتيها لي انت انا نعطيه التوكيل. غدا غنسيني ليه توكيل عام، غنجيبو لك غدا للدار وعطية ليه وعيطي له، عطية ليه وصافي. هو يتكلف بالخدمة، يتكلف بكل شيء، وانايا نمشيو انا وياك نتزوجوا ان شاء الله الاسبوع الجاي ونمشيو لمدى فشخر، مدى خندق، مدى فشخر. انا نقول للناس كلهم عباد الله، عباد الله، واسمعوا واسمعوا، هذه واحد الخبر من داك الشي رفيع. سميرة بنت عمي غادا تتزوج بيا، غادا تتزوج بيا، وانتم كلكم معروضين للعرس، كلشي معروض، وهنا كلوا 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 مع راسكم، كلوا راه restaurant ديالي، كلوا تتشبعوا ما تخلصوا والو، انا غنخلص كلشي. المرنيسي خويا المرنيسي غني لي انا مزوج فيك، وغادي تغني لي في العرس ديالي ودير لنا الدورة ديال العروسة. والله الا مسكتو، والله الا مسكتو، والله الا مسكتو، والله الا مسكتو، والله الا مسكتو. سعداتو سعداتو عروسه وتن، سعداتو سعداتو عروسه وتن، سعداتو سعداتو عروسه وتن، سعداتو سعداتو عروسه وتن، سعداتو سعداتو. سميرة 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 سميرة. والله لا عفريتة، لا لا لا، عرفتي ما عندي ما نتسالك سمير، انما اللي بغيت نعرف انايا هو كيفاش عملتي حتى قدرتي تقنعيه باش من هنا الغدا يسني لك هاد الوكالة. ماشي سميرة هادي ولا كل خاتم صبعي، واخا نقول له سني على عمرك يسني. Ah bon؟ Si زيد نعاود لك واحد النكتة، انا ماشي ولا كيغير عليا منك، سولني على نوع العلاقة اللي بيني وبينك. ايه وشنو قلتي ليه؟ خويا. خوك؟ في الرضا. والحمار الاخر وتيقك. لا بدا. المهم خلينا مع الهضرة هادي. دابا ياك الطلب اللي طلبتي مني درتو، واللعبة عليا نتكمل. دابا قول لي فوقاش غادي نتزوجوا، فوقاش غنسافروا. هو السفر غادي نسافروا، انما الزواج من الحبيبة نسالوا هذا المشكل ديال الوكالة، ديك الساعة نديروا داك الشيء اللي بغيتي. صافي كون هاني، اعتبر الوكالة من اليوم في جيبك. راه دار معايا اليوم غادي يجيب لي الوكالة مسينيه ومليغاليزيا. C'est bien. شوف دابا انا عندي منقل، غادي نمشي للخدمة غدا نشوفك، انما ما نبغيش نشوفك حتى نشوف الوريقه ديال الوكالة معاك. D'accord؟ يلا bye bye. حموتي منين انت وانت هنا؟ حموتك من قبيلة وانا هنا، سمعت كلشي. شنو سمعتي؟ سمعتك ملي كنتي كضحكي عليا انت وخوك في الرضاعة. ما تفهمنيش غلط. الغلط هو انني ثقت فيك وحبيتك. الغلط هو انني سمحت في ناسي وحبابي ومشيت عندكم. كان كيحسب لي انني جي عند اهلي. شنو هالكلام اللي كتقول؟ وفين الحب اللي بيني وبينك؟ الحب بحال كنتي ما تعرف شنو هو الحب. الحب ماشي غير كلمة تخرج من اللسان، لا، الحب صدق، الحب إخلاص، الحب إحساس رباني زرعه الله في قلب الإنسان. أما أنت كتبيعي وتشري. أمثالك تعرفوا شنو هو الحب؟ أمثالك ديري الحب عملة. كنت غشيم وحبيتك وقتلتيني. بغيتو الفلوس، بغيتي الفيلا والمعمل، خذوهم. أنا ما بغيت والو، أنا جاي من التحت بالحق قانع قانع. حنا من دوك الناس اللي كيشموا يديهم ويقولوا الحمد لله. أنا غنسامح لكم في كل شيء، إنكم نتوما قلوبكم عامرين بالطمع. سيدي لو كان مسنيه ومضيه ومليغاليزيا ربح بكل شيء. علاش كنت خايفة حتى ميمتك الله يرحمها رجعت ضيوبة. هذوك الناس ما في قلبهم حنان وليدي، اش داك عندهم؟ خليك هنا مع ناسك اللي كيحبوك ويبغيوك، خليك هنا يا وليدي. صافي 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 صافي. Oui خويا، اشنو درتي لي في ال devise؟ يا خويا الله يهديك، الوراق كلهم غادي يوصلوك، الوكالة وحتى الطلب، غير السربيني الله يستر عليك. حاجة اخرى، شنو عملتي لي في la réservation؟ جنيف اصاحبي، جنيف. لا aller simple، فوزي عليه غدا. شوف une personne، d'accord، الله يحفظك. عبدو عبدو عبدو. نعم. سميرة مازال ما جاتش؟ لا مازال ما جاتش اسيدي. ما حاولتوش تتصلوا بها؟ اتصلنا بها والتليفون ديالها ما كيجاوبش. يا عباد الله، فين كنت تمشي هادي؟ الناس كيتسناو. شنو انت مازال كدير؟ ضرك عليا وجهك. انا ما متفقش يا سيدي احمد، واش كاين شي واحد كيسمح حقه؟ ملي شتي الغداره بغاو يلعبوا بيك، نخرج باباهم وندخل لدار با. اودي اش غنقول لك الحاج، انا حسيت بالغدر، حسيت بحال شي موس دخل ليا في قلبي، سمحت في كل شيء وجيت بحال هادشي. راهم داروا هذيك باش تسمح في ديالك، ما تسمحش يا سيدي احمد، انا ما متفقش. جات شنو اللي جات تجيك في الراس؟ واحد القرطاسه لب زينة واعرة، خلاتك هاد الملف وقالت لك راه عند الحاجة. صباح الخير يا سيدي احمد. الحاج سميرة رجعت. شكون سمير؟ سميرة جابت لي الوكالة. سميرة كتبغيني، انا كنت متاكد بان ما يمكنش تغدر بيا. سميرة كتبغيني وجابت الوكالة. سميرة من بعد نقول لكم شكون هي سميرة. ولا شنو؟ الحاجة شنو؟ وليدي وليدي شي وحدين جاو ضربونا ورسلوا لي المعلات وخطفوا سميرة. خطفوا سميرة؟ شكون هادو ولا الدرب؟ لا وليدي ما كنعرفهم ندريهم. سير وليدي سير، سير عتق سميرة. شكون هادو اللي خطفوا سميرة؟ شكون سميرة؟ علاش خطفوها؟ علاش؟ شي وليدي ما عرفتش. شي وليدي ما عرفتش. الله يا ربي الله يا ربي. الو سميرة. علي انا ماشي سميرة. علي شنو قال لكم ريوسكم؟ بغيتو تضحكوا عليا زعما؟ ها؟ ودير ما دار باك لخالتي اللي ضحك عليها. كيفاش؟ اسمع، الا بغيتي تشوف سميرة بنت عمك حيه غادي تجي لعندي وتجيب معاك 50 مليون ديال الدرهم. 50 مليون ديال الدرهم؟ منين غنجيب لك انا 50 مليون ديال الدرهم؟ اسمع مولاي، غادي تمشي للبنكه وتقول لهم يعطوك ال coffre 4 2 3 وغتلقى فيه des actions porteuses بقيمة 50 مليون ديال الدرهم وغتجيبهم ليا. علي اش من اسهم واش من بنك؟ انا ما كنفهم والو في هذا الشيء. الحمار غا حمار. علي، سميرة ما وقع لها والو. ماشي شغلك، انا غنعاود نعيط عليك حتى ونقول لك فين ومعاش. اسمع، وجيني بوحدك، عندك تمشي تعيط على البوليس، والا ما عمرك ما غادي تشوف بنت عمك. الو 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 علي، الو. قطع. علي هو اللي خطف سميرة وقال لي غدا قبل 9 نجيب له 50 مليون ديال الدرهم وشي بنكه واسهم. انا ما فاهم والو في هذا الشيء. مشينا وليدي، اش داك ليهم؟ والعرقه مصطفى بدا يعاونك وليدي. اخا المعلم سخن، ما تخافش، ما كتخمم، حنا راه كنا معاك. الا كانوا هما دياب، حنا راه سبوعه والسوق كله معاك. ها الجزاره معاك، النجاره معاك، الخضاره معاك. حتى حنا المعلم معاك، ودير اش كتصلاح. الدراري ما تخافش يا عمو، حتى حنا معاك. ما تخافش يا عمو، نديرو هاد اللايكيدو غير على هاد المواقف. الله يحفظكم ليا ولاد الحومه، هاكا يكونوا ولاد الدرب. على اي هذه مشكلتي انا، وانا اللي خصني نحلها بوحدي. تبارك الله عليكم. انا جبت لك هذوك التترات اللي بغيتي، نوريهم لك. دابا يمكن لك تطلق بنت عمي باش نمشيو بحالنا. يلا سميرة نمشيو. سميرة أنا ما بقيت فاهم والو. وفين عمرك بغيتي تفهم؟ شفت حتى عيت في الدنيا وما عمرني شفت شي بريد بحالك. سميرة عجينتي يدي، من عرفناك اكتشفتي اللعبة وهمناك باللي سميرة الضمير ديالها صحا، خصوصا من بعد ال discours اللي عطيتيها في الفيلا. قتلتيني جوج المرات. حق المثل تيقول اللي غدر مرة يغدر 10. انا اللي حمار تيقتها، كنت كنظن ان فعلا ضميرها صحا وبقيت فيها ورجعت لاصلها ورجعت لولد عمها. انا من عطيتكم التوكيل فعلا سمحت لكم في الدار وفي الفيلا وسمحت لكم في كل شيء وفي المعمل. بغيتو الفلوس خذوهم، انا ما بغيت والو. اش بغيتو دابا؟ ياك الفلوس خديتوهم، وشنو باغيين اخر؟ واش كتصحاب دخول الحمام بحال الخروج؟ انا ما كنبغيش نخلي الدنيا. عرفتي شنو هو هذا؟ هذا هو السم اللي قتلت به راجل خالتي باك، غير هو بقى فيا قتلته شوية بشوية. اما انت غادي نقتلك مرة واحدة حيت خرجتي لي من الجنب. هذا ملي كندكو في بنادم كيتشلل، النص ديالو كيطيح عليه، ولا 10 دقائق كيموت. ديالي انا. ترى بيديك جينتك. ولا لا؟ قتلوه. الثاني من نتخرخم دوزو تاكلو القليع. واحد يتحرك. والله العظيم، والله يا خويا حميده لي اول مرة في حياتي كنحس براسي اوتيل. كيفاش اوتيل؟ زعما كنحس براسي بلي درت شي حاجة مزيانه وتعاونت مع البوليس. اوتيل. شنو اوتيل؟ اوتيل شنو هذا اوتيل؟ تعرف تهضر بالفرنساويه؟ اوتيل. واش اوتيل؟ ما كنقولوش لها اوتيل، واش نقول لها؟ جون اوتيل. السلام عليكم مشاهدينا الكرام، مرحبا بكم في فيديو جديد في قناتكم الجديدة. ان شاء الله اليوم غنبقاو نديرو ملخصات الافلام المغربية وحتى المسلسلات كذلك. قبل ما نبداو اخوتي ما تنساوش ديروا لايك، اشتراك في القناة، تفعلوا الجرس باش يبقى يوصلكم دائما الجديد ديال القناة ديالنا ويعجبكم المحتوى ديالنا ان شاء الله. اليوم غنهضروا على الفيلم ديال السعيد ناصري نايضه اللي كاين في قاعات السينمائية. فيلم ما معروضش على الانترنت او يوتيوب او فيسبوك، تلقاه فقط في السينما المغربية. فيلم سعيد ناصري نايضه فيلم من الخيال الواقع، كيهضر على بزاف ديال المواضيع اللي كاينين في الواقع الفقير، وهضر على الطبقة الفقيرة كيفاش كيشوفها هو في الفيلم. المهم الراي ديالي في الفيلم، فيلم زوين يستحق المشاهدة، فيه لقطات كوميدية وفيه ممثلين في المستوى وكان داكشي زوين. اللي بغى يتفرج في الفيلم غادي يلقاه في قاعات السينما كما قلت لكم، باش يزيد يطور السينما المغربية للمشاهد. سير تفرج في الفيلم في قاعة السينمائية وغاديك الساعة. غيعجبك الفيلم وغادي تكون متاكد ديك الساعة غادي يكون داكشي زوين. واللي بغى من هنا لقدام ان شاء الله ندير لكم ملخصات على الافلام والتحاليل ديالي عليهم. ما تنساش دير like واشتراك في القناة وتفعل الجرس باش يوصلكم دائما الفيديوهات الجديدة ديالنا ان شاء الله في القناة. وما تنساوش تبارطاجيو بطبيعة الحال مع صحابكم بحال هاد الفيديوهات باش الفيديو يطلع يتقترح على الناس اخرين في الهواتف ديالهم او في الحواسيب ديالهم، يتقترح عليهم بحال هاد الفيديوهات باش فيما نحط فيديو جديد عاوتاني عاود يطلع على الناس. المهم هادشي اللي قلت لكم على الفيلم ديال نايضه، فيلم يستحق المشاهدة في المستوى. ومع السلامة.